الجديد اليوم عند اكسيون البراد اختي، براد لقيتو لكم اليوم يا البنات، كيحمق لي اول مرة كيجيبوه لكم هنا في اكسيون وبثمن اللي رخيص، 5 الاورو و95. ها انت اختي شوفي لي البراد على حقه وطريقه عند اكسيون. دعواتكم البنات كاملين اللي كتبغي اختي اسماء هنا تبان. هادشي اختي الماركة اليوم عند اكسيون لاول مرة يا البنات كيجيبوا لكم هاد الماركة شيكو، جايبينها لكم في هاد la poussette هادي وغير ب 14 اورو و95 يا البنات، 14 اورو 95 باش حاطينها لكم اليوم عند اكسيون. واو يا البنات على بانطوفات جابوهم لكم اليوم في اكسيون، عرفت واحد ال qualité فيهم غزاله، اول مرة تلقى هذا الموديل ودايرين لك اختي فيه promotion. ها انت اختي، ها اللي ما بغاش تبرع فيه ثلاثة ديال اللوينات وغيبقى لكم غير لكم دائما. ما يمكنش تجي الاكسيون وما تلقيش الجديد. شوفوا لي ال chariot اللي جاب لكم هذا البنات زوين، كينفعكم بحال هكا الا كان جات عندكم شي colis ثقال كينفعكم بزاف بزاف بزاف. هذا جايبينه لكم وشوفوا كيفاش كيتنا. هذا اول مرة تلقاه هنا عند اكسيون الثمن اللي رخيص. نقول لك اللي حداها اكسيون طير تاخذها. دايرين لكم اليوم promotion البنات، هاد la brosse هادي اللي كانت دايرة قريب 26 اورو غتبقى لكم غير ب 22 البنات، 22 اليوم عند اكسيون la promotion. شوفوا البنات بداو كيطيروا، ملي كنت كنقلب عليهم بغيت ناخذهم مع هادو وما لقيتهمش البارح، اليوم لقيتهم اختي جابوهم لكم كيحمقوا. عرفتوا هادو البنات شي حاجة واعرة، كديري اختي ال service كامل. شوفوا ليا كي دايرين هادو، مشيتوا لبلاصه اخرى غتلقاهم دايرين الثمن غالي. اليوم اختي غير اورو 62. السلام عليكم، صباح الخير عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحة؟ اش اخباركم؟ اموركم هانيه؟ مرحبا بكم معايا فيديو جديد ونهار جديد وضيفه جديدة مع اختكم اسماء اليوم. ايوا شوفوا لي اختي الضيفه هذه مقبله وهي تابعاني. bon البنات انا بغيت غير ن partager معكم بالنسبة لهاد ال centre commercial اللي كنجي ليه اللي كاين فيه اكسيون ديال تشي فيلاج. راه عندكم هاد البلاصة هذه فين يلعبوا الوليدات، الا بغيتوا تجيبوا وليداتكم يلعبوا هنايا. صراحة هاد الساحة هذه زوينة يلعبوا فيها الوليدات. اللي هي كاين القهاوي، كاين ديكاتلون البنات، كاينه ايكيا من الجهة الاخرى. يعني بغيت غير نوريكم هاد البلاصة هذه الزوينة، دائما تنجي وتنجي معايا وليداتي هنايا بحال هكا كيلعبوا. زوينة كتجي هنا، كاينين هنايا كراسة الا بغيتو تبركوا هنا. ايوا دابا غندخلوا اختي الاكسيون ون partager معكم شنو حاطين لكم في la promotion ديال اليوم. ايوا البنات انا دخلنا الاكسيون، يلاه كيحطوا اختي في الهميزات. هذه هي la promotion ديال اليوم ديال الاربعاء. كما عودتكم دائما الاخوات حاطين بزاف ديال les promotions، غادي تتبعوا معايا. حاطين واحد ال chariot زوين زوين غادي نشاركو معاكم. يعني هادشي ماشي في la promotion البنات، ها هو هادشي هو اللي كاين في la promotion. انا غادي نشاركو معاكم. عجبتني هاد la marque شيكو، اول مرة تلقى البنات عند اكسيون، غادي نشارك معاكم بلاتي وندور لكم جهتها. دعواتكم البنات. عرفتوا هاد المرضى هادي جابت لي التمام، هاد البرد هذا صعيب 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 والله. دعواتكم كاملين، الله يشافي كل واحد والله يشافي كل مريض. bon البنات هاد ال service هذا راه ما تيبقاش عند اكسيون، كيطير ما شاء الله، شي حاجة زوينة، كيجي يعني service غزال. شوفوا لي هذا انتم بحال هكا اللي بغيتو ديروا هذا، شي واحد داير هذا الموديل شفتوا بحال هكا، كتاخذي الكبير يعني الطبسيل الكبير. انا نعطيكم كل حاجة والثمن ديالها البنات. الطبسيل الكبير 2 اورو 62، فيه الابيض وفيه البيج وفيه ال vert، فيه الخضر، انت اللي بغيتي. عندك les saladiers دايرين ليهم اختي 4 اورو 95، هادو كلشي promotion البنات، كلشي promotion. كاين اختي في الخضر وكاين في البيض حتى هما، يعني والباج والبيض، يعني فيهم ثلاثة ديال les couleurs، 4 اورو 95. عندك اختي هاد الزليفات ب 99 سنتيم، 99 سنتيم، راه كانوا دايرين اورو شي حاجة، تما فيهم 3 couleurs، فيهم ثلاثة ديال les couleurs. كاين عاوتاني هادو الكبار داير ليهم 2 اورو. خلات واحد السيدة قلت لها زوينين هادو، قالت لي اختي شي شربوا هادو، قالت لي هادو هما اللي غادي يشربوا هادو. 2 اورو 9، 2 اورو 22 البنات، داير ليهم 2 22. كاين هاد الباج، كاين الخضر وكاين البيض. كاين عندك هادو تما 2 اورو 22، فيهم 20 على 2 سنتيمتر. شفتوا هادو صغار، هما الطبيصلات ديال التمر، بغيتي ديري فيهم التمر، بغيتي ديري فيهم شي حاجة كيما بغيتي ديري فيهم كديري فيهم. 77 سنتيم. عرفتوا البنات هاد المرض ديال هاد البرد هذا ما تنعسوش به قد ما تتنعسوا، وديروا العشوب. عرفتوا واحد الاخت الله يجازيها بخير جزائرية، كنشكرها من هذا المنبر هذا، يعني هي cliente ساكنة في تركيا، الله يجازيها بخير، قالت لي هاد الوصفة ودرتها الحمد لله البارح. البنات كتشدوا الماء تقريبا شي ايترو ديال الماء، كديروا معاه بغيتوا العسل ولا السكر اللي بغيتو، ديروا معاه القرفه. انا درت عويدات ديال القرفه، بغيتي ديري قرفه en poudre، قطعي الحامض ال citron قطعية حتى هو، وخليهم يطبخوا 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 حتى يبانوا لك بداو كي شوية هكذا، وبقاي ديرهم في واحد القرعة وبقاي تشربي. انا زدت شوية ديال القرنفل، ما نكذبش عليكم عندي القرنفل الحب. زدت شوية ديال القرنفل، نتي سميتو ديري اللي بغيتي، وبخروا بالشيح البنات. انا غندخل دابا غنبخر بالشيح، الشيح باش الدراري الاخرين ما يتعاداوش، حيت هذا المرض صعيب واعر. هاد الوصفة زوينة ديال البرد البنات، ديروها. ولا عندكم نتوما شي وصفه اخرى خليوها ليا في التعاليق، الله يجازيكم بخير. انا راكم عارفيني ما تنعش بالبرد المرض البنات، كنقاوم، ولكن بعض المرات راه صافي كتحطمي ما كتقدريش تنوضي. الحمد لله على كل حال. شوفوا لي هاد les cuillères 99 سنتيم غزالين، فيهم 4. هاتوا البنات، حيت علاش هنا داير لك 4 4 pièces وهما راه فيهم 5 pièces 99 سنتيم. هادو ثاني كاينه 99 سنتيم، هادو فيهم 4، شوف فيهم 4 pièces، هادو فيهم 2 pièces البنات 99 سنتيم حتى هما. هادو يعني باش كتهزي تما اورو 49 رخاص، باش كانت تكون عندك هكا يعني ضياف ولا حاجة بغيتي باش تهزي، هذا الموس باش كتقطعي وهذا باش كتهزي. franchement ثمنهم رخيص البنات، اورو 49، vraiment الثمن رخيص. هنا جايبين لكم هادشي ديال الاضواء وهادشي ديال الشموع وهذا. حتى بالنسبة للبنات اللي سولوني على ال dressing ديال بناتي، الضو انا الضو خديته مع ال dressing من ايكيا، وانتم الا بغيتو تاخذوا الاضواء راه كتقدروا ديروا غير بحال هادو. مثلنا شوفوا هذا راه كان شفتوا، كتقدروا تاخذوا الضو هنا وكديروا الضو اللي بغيتو، راه كلشي كاين هنا في اكسيون. هادي البنات دايرين لكم فيها la promotion، هادي 16 اورو و95 داير لكم فيها la promotion. هذيك كتسخن بحال هكا ملي كتكوني، استغفر الله العظيم، ملي كتكوني باركه في شي كرسي ولا هذا كتبغي تسخني، كتسخني من هنا، يعني هنا كتوركي باش كتسخني. الثمن ديالها 16 اورو 95. بالنسبة surtout تنقولها لكم دائما، les personnes âgées كيبغيو هذيك كيكونوا باردين مساكن، كتلقيهم تلقيهم باردين. بحكم انا عندي تجربه وكنت كنخدم مع les personnes âgées البنات avant شحال هذيك، كنت كندير auxiliaire de vie، يعني كنت كنعرف الناس مساكن هكا les personnes âgées كيبغيو مساكن هكا الدفا، كيبغيو الدفا. هذه مزيانه ليهم 16 اورو 95، كيكونوا باركين بحال هكا كيتفرجوا ولا هذا كيكونوا مبرادين. Donc البنات كاينه هاد الكاميرا هادي، الكاميرا ديالي ليها البنات 29 95. بزاف الناس اللي كيتسناو في هاد الكاميرا، واحد السيدة ديك النهار لقيتها كتقلب عليها. شوفوا لي هذه ديال les photos عند بنتي زوينة، خداتها من تيك توك شوب 15 اورو 95. كاين هذا ال casque هذا ديال بوكيمون 6 اورو 59. شوفوا البنات راه حاطين بزاف الهميزات زوينين، انا كلشي غادي نشاركو معكم هنايا. بلاتي نوريكم هادو البانتوفات، هاد البانتوفات هادو البنات 5 الاورو و95، زوينين صراحة غزالين. كاين في ال marron، كاين البنات في الكحل، وكاين في ال beige. Franchement عجبني الشكل ديالهم، شوفوا كيفاش كيجيو. وحتى بالنسبة للثمن ديالهم رخيص 5 الاورو 95. وكاين في الباج، اغلبية الباج ما بقاش، شفتوا كاين في الباج فيهم ثلاثة، فيهم 3 couleurs البنات، فيهم 3 ديال البنات. نرجع من هنا واخا الناس راه طيحوا كلشي انا غنرجعها ماشي مشكل. كتقولي انت اللي كطيحي، انا ماشي كنطيح اختي، راه الناس اللي كيطيحوا وانا كنرجع. شوفوا les bonnets خديتو لبنتي من Primark ديك النهار، خديتو لها 5 اورو. شوفوا هنا 2 اورو 99، 2.99. هادو ديال الرجال داير لهم اورو 69. شفتوا هادي زوينة باش كتغسلي هادوك les pinceaux، 3 الاورو 97 باش حاطينها، 3 97 البنات باش حاطينها، يعني 3 اورو 97. Franchement زوينة. حاطين لكم الاخوات هادو اورو 99، داير لهم 1.99. بلاتي هادو les vernis، les vernis صراحة داير لهم ثمن رخيص 99 سنتيم، والله الا ثمنهم رخيص 99 سنتيم البنات. باش غادي يبقاو لكم، كاين الابيض، كاين الصفار، كاين ال rose. هاد اللون تيعجبني انا بزاف. وهادو هذا baume à lèvres، هاد ال baume à lèvres ديري لي اختي البنات، ديال الفم، ديري ليهم البنات اورو 99، 1.99. كيجي فيه les paillettes brillantes، فهمتوا؟ كيجي فيه هاد ال brillant. ها هي اختي كلشي مزاحمينو هنايا، داكشي على سبا. كاينه هادي، وريتها لكم ديك النهار باش كتغطيو العين ديالكم، الناس اللي كيبغيو ينعسوا على الظلمة. داير ليها 2 اورو 99. البنات راه داير لكم promotion في هادي اللي حداها اكسيون، طير تاخذها، راه غتبقى لكم غير 22 و 95. داير ليها promotion اليوم 22.95 باش غتبقى لكم هاد la brosse هادي اللي كان الثمن ديالها يمكن بارطاجيتها معكم 25، ها هي اليوم ناقصين فيها الاخوات، شفتوا راه ناقصين فيها اليوم، داير ليها ثمن رخيص. كاين هاد démaquillant هذا اللي غادي ندي منه دابا انا Garnier. داير لي اختي 2.29 اورو. وهذا البنات هذا nettoyant ديال Garnier، gel nettoyant، 1.99 اورو، vraiment ثمنه رخيص. هنا حاط لكم هذا الكريم هذا ديال Nivea pour le corps، 3.79 اورو البنات، 3.79 اورو باش حاطين لكم. زوينة هذيك ال poussette ديال enfant، غزاله. حاطين البنات هادو les parures ديال de lit، حاطين هذا ستيتش وحاطين هذا سبيدر مان، حاطينهم ب 12.95 اورو. vraiment ما شاء الله. البنيته هازه داكشي، مشي عند ما تقول بغيت هادي. شوفوا هاد النضيضرات هادو دايرين ليهم اختي 49 اورو، 1.49 اورو. انا عرفت وليت كنقز لكم هنا، كنمشي لكم هنا كنقز، دخت اختي. هادشي راه غزال اختي ديال الهبال. شوفوا هادو ديال ستيتش بحال اللي خديت لبنتي. البنات اللي سولوني على ديال بنتي، خديتو ليها من ال Primark، هما كاين في اكسيون، داروا لهم غير 12 و 95، vraiment زوينين. كاين البنات هاد les pulls ديال الرجال 9.95، شفتوا داير ليهم 9.95 اورو. هنا دايرين هاد les coffrets هادو، شحال دايرين ليهم؟ والله الا زعما صراحة ثمنهم زوين، والله الا 9.95 اورو. بلاتي نقول لكم البنات، تاكد من الثمن، 9.95 اورو، داير لهم promotion. زوينين هادو، زوينين، تيجيو فيهم هادوك سميتو. والله الا زعما الصراحه، والله الا كلشي عندهم زوين وكلشي رخيص. وقفرنا اختي، انا بعدا قفرت هذا اكسيون هذا، خرج عليا، والله الا خرج عليا وخوا ليا الجيب. شوفوا شوفوا البنيته ما شاء الله، هز هاد ستيتش هذا، شفتوا هز هاد ستيتش هذا شحال زوين، غزال. شوف كي داير زوين اختي. ça va؟ bonjour. ما شاء الله. شوف دايرين لكم هادو les plaids 19.95، زوينين هاد les plaids هادو. كاين اختي les livres ديال الوليدات الصغار باش يديسينيو، شفتوا هادو باش يديسينيو، شفتوا عام ستودي ما نقدرش نحلهم، 7 78 سنتيم. اختي انا راني خربقت. كاين les sérums البنات، 79 اورو هاد les sérums. كاين هاد الكريم هادي Garnier 3.49 اورو، ديال هاد 3.49 اورو. كاين هاد ال baume à lèvres البنات، داير ليه 29 اورو. هادو راه يلاه جابوهم، هادشي ديال les fruits، شفتوا يعني بحال هكا الحامض، citron، orange، 22 اورو، تما دايرين لهم promotion. كاين هاد ال bombe de bain حاطينها ب 59 اورو. هنا les parfums البنات 1.66 اورو، vraiment رخاص، 1.66 اورو البنات، 9 اورو 66. هنا حاطين لكم هادي 7.95 اورو باش كيلعبوا بحال الطابلات. هنا les jouets حاطين لكم هذا ديال المكياج 6.95 اورو. هاد les poupées هادو حاطينهم 6.95 اورو باش بغيتو تاخذوا نتوما لوليداتكم. هكذا تشوفوا كلشي البنات. هادشي ديال ال bricolage، هادو les gants داير ليهم 99 اورو. كاين البنات هادو les clés هادو حتى هما 7.99 اورو. كاين هادو باش كتقطعوا بحال هكا، الا كنتي بغيتي ديري papier peint ولا بغيتي surtout ال papier peint، ال papier peint كتبغي تقطعي، كتقطعي بهادو 99 اورو، 1.99 اورو البنات. شفتوا حتى حاجة ما نسيتها لكم. كاين هادي باش كتنيطويي هكا الوجه، كتجي مع الكريم، كتجي مع هادو ديالها gel nettoyant، 5.99 اورو. هنا كاين هاد les pinceaux هادو 3.47 اورو، 3.47. شو البنات، هنا كاين هاد les faux cils هادو مع هاد ديالهم 2.49 اورو، دير ليهم 2.49. شو البنات، مازال ما كملتش لكم الاخوات. تقاشر هادو ديال كابا اللي حاطينهم 2.48 اورو. انا فين ما كنجي كندي تقاشر وكنلوح هادوك اللي عندي، 3 ب2.48 اورو. وهنا حاطين les gants البنات 99 اورو، هاد les gants هادو 99 اورو. هنا جايبين لكم هاد les gants هادو تا هما 2.99 اورو. هنا كاين هاد les pulls هادو اللي غادي يبقاو لكم ب 8.99 اورو. هاد les gilets هادو c'est des gilets البنات، شفتوا زوينين الصراحه، زعما حاطين لكم بزاف الحاجات، حاطينهم لكم زوينين. les chaussettes 2.99 اورو. غادي ندخلوا دابا لداخل، اللي لقيتها غادي نشاركها معكم، خليكم معايا. قلت لكم غادي ندور لكم هنا وغادي نبارطاجي معكم اشنو كاين هنا. شوفوا لي البنات، بالنسبة لهاد la poussette هادي صراحة زوينة زوينة زوينه، كيبغيوها هكا الوليدات يديروا فيها la poupée، تاخذي لهم la poupée هنايا داير لها 6.50 اورو. وخمسة وتسعين. وكتاخذي لهم هاد la poussette هادي، كيبقاو يلعبوا بها، كتعجبهم la poussette البنات. دايرة ليها 14 و95. ولا هذيك ال poupée هذيك دايري ليها، ما عرفتش واش كتغوت ولا كتبكي ولا كما كتقول شي حاجة ولا ما عرفتش، والله ما عرفت. هذه زعما ساكته، ما كتقول والو. بلاتي البنات، هاي لا لا، هذه ما كتقول والو، هذه ساكته مسكينه، كاين ساكته مسكينه، tranquille. la poussette داير ليها 14 95. كما كنشوفوا la marque Chicco، هاد الماركة اول مرة تلقاها هنايا عند اكسيون البنات، هاد الماركة Chicco ها هي. وبالنسبة لهاد ال chariot هذا اللي عجبني بزاف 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 صراحه، ولا اول مرة تلقاه. شوفوا كيفاش كيتنا زوينة البنات، زعما الصراحة حاطينو لكم رخيص، 23 و75 البنات. هاد ال chariot هذا 23 و95 باش حاطينو، يمكن هذا هو الثمن ديالو. كيتنا بحال هكا، وكيبقى عندك الا بغيتي بحال هكا، عندك شي سلعه ولا عندك شي حاجة جاتك ثقيله، كتجري به وكينفعك بزاف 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 البنات، هذا كينفعكم. هنا رجعوا جابوا لكم هاد البنات، رجعوا جابوا لكم هاد ال paquet هذا الا بغيتوه. هنا حاطين هاد les poufs البنات. اللي دخلت لداخل غادي ن partager معكم هاد البراد هذا اختي اللي جابوه لكم هنا. شوفوا البنات، شوفوا شوفوا اختي البراد كي داير، واو يا البنات واو، كيحمق. انت اختي شوفي شوفي ديال البراد، زوينين صراحه. هادو موحالش طيبي فيهم، هادو غير تسربي فيهم، شفتوا؟ يعني غير تسربي فيهم. عجبوني، عجبني الشكل ديالهم. كاين هاد ال design هذا، وكاين هاد ال design، وكاين هاد ال design، فيهم ثلاثة ديال les designs. 5 الاورو 95 البنات. اليوم هادو كنت partagé تهم معكم البارح، شفتوا؟ داير لهم اورو 62. اليوم جابوا لكم هادو. انا هادو ملي كنت كنقلب عليهم صراحه، انا كنت خديت هادو، شفتوا؟ ودابا جابوا لكم هادو اورو 62. صراحة كيحمقوا هادو، من الجديد البنات، اول مرة تلقى هاد الموديل هذا من الجديد عند اكسيون. 3 الاورو 99 باش كيهزوا لكم 2 لتر، هادو 2 ايترو البنات.